رمضان ان شاء الله يا ربي ثاني نديروا قفة رمضان، يعني بالدرجة النارية نروحوا بالموطوات تاعنا، نروحوا للديار ونديروا قفات باش يعرفوا بلي صحاب الموطوات يعني ماهمش des voyous ولا كذا. كاين الناس كيشوفوا moto يقولوا des voyous. حنا كاين des ingénieurs معنا، كاين des docteurs، كاين des dentistes. طبعا اطارات. اطارات. وهذه كامل سيد بوعلام تاخذ من وقتكم، من مجهودكم، وبدون حتى مقابل. وحتى مقابل. والناس اللي معنا كاع خدامين، كاع خلوا الخدمة تاعهم ويجوا غير في سبيل الله، يعني باش نقولوا l'image تاع l'Algérie بلي قادرة دير كل حاجة. يعني المبادرة هذه الناس يعني تحوس عليها باش ديرها، اللي تقول له عاوننا يقول لك راني هنا.